السلام عليكم خوتي، لاباس عليكم؟ هانيه، كلشي مزيان؟ العائلة ديال سيبوس، الله يكبر بكم، الله يحفظكم جميعا. اتصلوا بيا بعض الناس بغاو الكرارس ديال ذوي الاحتياجات الخاصه، العكاكز كذلك، حيت كانوا الناس كيعرفوا سيبوس موجود عنده هذا الخير هذا، وكنا كنعطيوه في سبيل الله. واخا بعض الناس كنعطيهم، كنقول لهم ملي تسالي منه عاود رجعوا لينا، بالنسبة للناس اللي مهرسين وهذا، باش نعاودوا نعطيهم الناس. ولكن بصراحة ما كيرجعوا حتى حاجه، ولكن كلشي في سبيل الله، ما عندناش مشكل. اللي عنده هاد الكرارس هادو، اللي عنده هاد العكاكز هادو، الناس ديال الخارج، الله يجازيكم بخير، اللي مستعد يصيفط لنا هاد الخير هذا، ولو حنا نخلصوا ال transport، ما عندناش مشكل. حنا الحمد لله راه مستعدين نعاودوا ونطلعوا للجبل كما العادة ونمشيو نفرقوا هادشي بيدينا. هادشي اكيد راه ما غنعطيو حتى شي حد، خصنا نفرقوه بيدينا كما فرقنا جميع المساعدات للناس الحمد لله، وفرحوا بهم واستافدوا. هذا هو المهم. الله يجازيكم بخير الناس اللي في الخارج ولا اللي الناس اللي في المغرب، تحياتي. حنا راه فينا الروح ديال تمغربيت وفينا الروح ديال الرجوله. الله يجازيكم بخير. اللي تيعرف شي حد عنده هاد الكرارس هادو او لا هاد العكاكز يتصل بينا. تجهيزات سيبوس امامكم الحمد لله بالثقة والمعقول، هذا هو كل شيء. راه كاع الناس كيجريو، كاع الناس كيهضروا، ولكن كله كيخلص الله على حسب النية ديالو. الله يجازيكم بخير. حنا كنتسناو فيكم الناس ديال الخارج، الناس ديال المغرب اللي عنده هاد المساهمات هادو، حنا كنتسناو فيكم ان شاء الله باش تراسلوا معنا. اللي بعيد يتراسل معنا واللي قريب ان شاء الله يجي لعندنا، ما عندناش مشكل. المحل ديالكم محلول على حسب هاد المساهمات هادو، راه حنا مستعدين طول السنة. الله يجازيكم بخير وشكرا لكم بزاف. السيبوس راه غير درويش وكيحب الدراوش، ما عندناش وما خصناش، ولكن فينا الروح ديال تمغربيت، ديال تمسلميت، ديال الرجوله، ديما الرجوله. الله يعزكم والله يكبر بكم، الله يحفظكم جميعا، وربي هو اللي كيخلص. تحياتي لكم.